السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعين القناة وكل الزوار منورين قناتكم. إذا كنت جديد على القناة شرفني باشتراكك وضغط لايك. طبعا اليوم التغطية بتكون مختلفة بشكل بسيط بعد ما غطيت لكم الصالة بشكل كامل تقريبا، باقي سيارتين إذا توفرت بغطيها لكم. الآن جاء دور السيارات المستخدمة، بغطيها لكم بشكل سريع في مقطع واحد. عندنا الكيو 7، عندنا الاي 8 سيارتين أو 3 سيارات هنا، وعندنا في الزاوية الكيو 8. خلينا نبدأ فيه. ما شاء الله تبارك الله، طبعا هذا اللون مرة عجبني ما شاء الله تبارك الله. طبعا السيارة هذه فول كامل اس لاين، ما شاء الله تبارك الله، سيارة مرة رايقة. ونشوف مواصفاتها الآن. موديلها 21، السعر 445,000، الممشى 4600 كيلو، مواصفاتها 3000 سي سي، 6 سلندر، 340 حصان، 8 سرعات، تتسارع من 0 إلى 100 في 6.4 ثواني. ما شاء الله تبارك الله. طبعا الجنط عندنا 22، ما شاء الله تبارك الله مرة رايق. حطيتها لكم طبعا بنفس الجنط هذا. الموتر نظيف صراحة، ماشي 4000. ما ادري تفتح فيها كهرباء ولا؟ ايوه فيها كهرباء. ما شاء الله. اغلاق الكتروني. الابواب شفط عندنا جنتارة لون جملي تقريبا او بيج. اضاءات محيطية، تحكم كهربائي. ما شاء الله تبارك الله، سيارة نظيفة. السيارة شفط. خليني اوريكم حركة في القزاز الامامي هنا. اذا قفلت بعد الشفط يقفل. طبعا هذه بس في الكيو 8 والاي 8، اقصد في الكيو 8 والاي 7. ما شاء الله تبارك الله، اللون مرة جميل. نشوف اسعارها. السعر 335,000، ماشي 26,000 ونص تقريبا. 3000 سي، 6 سلندر تيربو، 340 حصان، 8 سرعات، 0 إلى 100 5.7 ثواني. ما شاء الله تبارك الله، موتر رايق. خلينا نشوفه من الداخل بشكل سريع. مقفل، شكله مبيوع او شيء زي كذا. طيب عندنا هنا الكيو 7، هو اللي جنب الكيو 7. طيب خلينا نشوف المواصفات بشكل سريع. 2000 سي سي، تيربو، 260 حصان، 8 سرعات، تسارع من 0 إلى 100 في 7.4 ثواني. السعر 315,000. طبعا الممشى كم؟ 2254 كيلو. ما شاء الله سيارة بلمعة الكرم. طبعا برضو غطيتها لكم، غطيت لكم فئة الاس لاين. طبعا ما شاء الله تبارك الله، السيارة نظيفة. طيب عندنا هنا الاي 8. خلينا نشوف بس النظافة كيف. ما شاء الله اللون اسود. خلينا نروح نشوف كم ماشية وكم قيمتها. عندنا هنا
أودي A855 3000 سي سي 6 سلندر تيربو 340 حصان 8 سرعات التسارع من 0 إلى 100 في 5.7 ثواني. قيمتها 385,000 وماشية 21,051 كيلو. ما شاء الله تبارك الله. خلينا نشوف هذه طبعا، نسينا نشوفها. عندنا هنا 2000 سي سي تيربو 260 حصان 8 سرعات نفس اللي جنبها بالضبط بقيمة 315,000. كم ماشية؟ 24,400. ما شاء الله تبارك الله، السيارة نظيفة. يا هنا أتمنى أني وفقت في التغطية هذه السريعة للسيارات المستخدمة من أودي. إذا عجبتكم الفكرة هذه وتبغون مقاطع للسيارات المستخدمة عامة اكتب لي في التعليقات واضغط لايك. يعطيكم العافية وفي أمان الله.